ازيكم يا جماعة عاملين ايه؟ الفيديو بتاع النهاردة هنتعلم ازاي نعمل اوبونتو في ام على مايكروسوفت ايجور. اول ما تعمل اكاونت على مايكروسوفت ايجور هيطلب منك طبعا في الاول انك تعمل اد لسبسكريبشن، ودي زي البيلينج اكاونت اللي موجود في AWS او جوجل كلاود. لو دخلنا هنا على سبسكريبشن هنلاقي هنا السبسكريبشنز، والسبسكريبشنز دي هي اللي بتبقى مربوطة بالكريدت كارد. اول مرة هتعمل فيها اكاونت هيبقى عندك حوالي $200 فري تو يوز لمدة شهر. بعد كده ممكن يطلب منك تعمل سبسكريبشن من اول وجديد. بعد ما تعمل سبسكريبشن هتقدر تعمل كرييت لريسورسز براحتك. هدخل هنا على virtual machines وهاجي عند create وهقول له Azure virtual machine. هتلاقيه هو لوحده عند السبسكريبشن عامل add للبيلينج اكاونت، وممكن تختار بيلينج اكاونت مختلف. الريسورس جروب دي تقدر تعمل كرييت وتديله اسم، وده بيضم مجموعة ريسورسز عشان يبقى معروف ان كل الريسورسز دي ريليتد للجروب ده. ممكن اعمل كرييت ل1 بس انا اوريدي عندي واحد اسمه بيزك. هنا هكتب اسم الفيرتشوال ماشين، وبعد كده هختار الريجن. الافيلابيلتي اوبشن هسيبها زي ما هي، وممكن اختار الزوم بس انا هسيب الديفولت. السكيورتي تايب هسيب الديفولت بما ان بنعمل ده فور تيستنج. في الايمج هنا هختار اوبونتو 2004، وطبعا عندي كذا حاجة تانية ريد هات وديبيان وسنتوس وويندوز. وطبعا دول مش كل الايمج، انا ممكن اعمل سي اول ايمج هيدخلني على بيج تانية فيها كل الايمج اللي انا ممكن استخدمها. في فيتشر حلو هنا في ايجور اسمها ايجور سبوت انستنس، ودي بتبقى تكلفتها اقل لانك بتستخدم مساحات غير مستخدمة عند ايجور في الريجون اللي انت مختارها. بس لو المساحات دي مش متاحة حاليا في الريجون دي او مستخدمة، ساعتها هتتعامل عادي pay as you go اللي هو حسب استخدامك. لو اخترتها هيبقى عندي two option، يا اما تتحاسب حسب استخدامك، يا اما الاوبشن التاني تحدد له ماكسيمم برايس هنا، وهو اول ما يوصل للماكسيمم برايس ده هيعمل ديليت للريسورس دي لوحده. وهنا اقدر احدد له لما يوصل للماكسيمم برايس يعمل ستوب ولا يعمل ديليت. انا هسيبه على اول اوبشن. هنا اقدر اختار السايز بتاع الماشين، وده مهم لان ممكن تيجي تعمل كرييت ويطلع مش available في الريجن اللي انت مختارها. الاوثنتيكيشن تايب عشان تقدر تعمل اكسس على الماشين، عندك SSH او باسورد. انا هستخدم ال SSH. اليوزر نيم ده اللي انت هتستخدمه عشان تكونكت بيه على الماشين. في ال SSH public key ممكن اخليه يعمل generate ل new key pair، او يستخدم existing one، او يستخدم ال public SSH key بتاعي. فانا هستخدم ال public SSH زي ما عملنا في جوجل كلاود بالظبط. بضيف ال SSH key بتاعي هنا. هنا البورتس اللي انت محتاج تعمل لها allow، انا محتاج بورت 22 عشان ال SSH. بعد كده هقول له next، هيوديني على page تانية عشان اختار الديسك تايب. انا هختار هنا الستاندرد SSD، وممكن برضو اختار ال HDD، بس ال SSD طبعا اسرع. الاوبشن ده عشان يعمل delete للديسك مع ال VM لما اعمل لها remove. مش محتاج الانكريبشن، هسيب الديفولت وهقول له next. برضو في النتوركينج والمانجمنت وادفانسد والتاجز مش محتاج اعدل فيهم حاجة، فهروح اقول له review and create. هو كده عمل تشيك ولقى ان السايز اللي انت مختاره متاح في الريجون ده، عشان ممكن يجي لحد الستيب دي ويقول لك ان السايز ده مش متاح في الريجون اللي انت مختارها. بعد كده هقول له create. هو كده تمام عمل create. هقول له go to resource، وعشان اكونكت على الماشين هقول له connect SSH. طبعا اول 3 steps دول لو انا مستخدم key pair. بما اني عامل add للpublic SSH key، كل اللي انا محتاجه اليوزر نيم والاي بي. فهروح عندي على التيرمينال وهقول له SSH
اليوزر نيم والاي بي. انا كده كونكتد على الاوبونتو في ام اللي عملت لها كرييت على مايكروسوفت ايجور. وعشان اعمل لها ديليت هاجي هنا عند virtual machines، هلاقي الماشين بتاعتي هنا، هاجي عند ال 3 دوتس اللي في الاخر وهقول له delete، هكونفيرم، وكده انا عملت لها delete. ده كان فيديو سريع ازاي اقدر اعمل كرييت لاوبونتو في ام على مايكروسوفت ايجور. اتمنى تكونوا استفدتوا. شكرا جدا، مع السلامة.